على السلامة. مرحبا يا سيدي خويا. لاباس غالي؟ والله الحمد لله. باهي يا سيدي، السؤال التقليدي. تفضل. منين جيتنا؟ انا جيتكم من باريس. باهي، تونسي هذيك. تونسي ما voilà. من ولادنا المقيمين. هي pas problème. ديما تمشي وتجي على تونس؟ نمشي ونجي خويا، depuis 2021 نمشي ونجي. باهي، بربي باش نسألك على احوال التوانسة اللي غادي. احوال التوانسة اللي غادي خويا ça va، جونا به والله الحمد لله. الناس عايشه جوها به، bien sûr مش نكذب عليك. مريقل الامور. فما برشا يحكيو، فهمتني، راهم يسوفريو ويرقدوا تحت القناطر، راهو ça existe pas. فماش منها الحكاية. intelligent ومحليك وفهمتني ومتربي وجوك باهي، تعيش في ال confort، جوك باهي. فما حتى مشكل خويا. فما برشا راهم يكذبوا راهو، وانا تويكا معناتها je profite. فما برشا فهمتني يحكيو ويجوا فهمتني حارقين يعملوا n'importe quoi، راهو ما يعملوش n'importe quoi، راهو فما ناس تعيش لاباس عليها. اللي يحب يخدم على روحه فهمتني راهو يخدم على روحه، اللي يحب فهمتني يعرس يعرس، راهو لاباس والجو باهي. راهي كلها كذابه، راهو يحكيو لك نحن نسوفري ونحن بينا ونحن ça existe pas، راهو ما فماش. نحكي لك la vérité راهو voilà. ما هو قبلك انت قاعد نحكي مع واحد هو بلا كعبه كيف. اي فاهمك اي. يا ودي اللي معاها بلوندا. اسمر اللون محلاه. اسمر اللون، لا واللي معاها بلوندا. ايوه. الكرهبه وليداته ما شاء الله عليها. اي نعم. قل لي اسمع، انا وكان جيت دنيا ما نخرجش. يا ودي كان قعدت هنا تعملها انت الكرهبه هذيك وال domaine هذاك، نحكوا الواقع، علاش نزيفوا الحقائق؟ ما يعملش. انا شكيت في مخي، قلت اخويا ذوما ديما يقولوا لا خايبة غاديك، باكشي باخذيني باش نمشي غادي. يا ودي بطبيعتي مانيش ماشي غادي. خويا العزيز يا كحلة، احنا نعرفوك فهمتني، عندك يوتيوب وانت انسان معروف فهمتي وكذا فهمتي، تكلمت برشا على المرأة وعلى الدنيا فهمتي، وجوك باهي فهمتي ولا، وما تقول كان الحقيقة راهو. كان الحق انا فهمتي خويا، وانت راك فهمتي مطبوعة ولد بلاد. الغربة باهية ولا خايبة؟ الغربة باهية يا خويا، تحسن من وضعك وتنظف مخك في خويا فهمتي، تعيش بالكدا فهمتني صاحبي، تعيش بالكدا وتنظف روحك فهمتي، تعمل lavage cerveau، تعيش بالكدا وتولي محليك فهمتي ولا، وتعمل صغيرات وتعمل عائلة la vie ça continue. يا ودي لهنا قريب ننقرض وما لينا شيء، قريب ننقرضوا لهنا. عارف يا كحلة صعيبة ياسر راهو البلاد، تويكا ولات البلاد صعيبة مش l'Europe، البلاد صعيبة ياسر، توا الطلاق والنفقة وحقوق قدره شنو وحقوق قدره شنو، وياسر عليكم يا صاحبي برشا. انا ما عنديش حقوق. نعرف كان كحلة مسكين ما عندوش حقوق، كان كحلة ما عندوش حقوق، وكان كحلة يعلم به. اما اسمع، فما ربي راه. لا فما ربي، فما ربي لازم يطيح به بنت حلال ويولي جو به، خاطر قلبه به راه. وقت اللي نوصل انا في الستينات والسبعينات والثمانينات في الجنة، في الجنة، في الجنة، في الجنة يولي جو به، اما في الدنيا فهم شيء. لا في الدنيا باش يكونوا باش يعملوا باش برا ويجا برا ويجا في الجنة هكا هو. في الدنيا يا بابا المرأة احكي لها على الفقر تو تولي تخزر لك خوها، ما عادش تخزر، ما عادش تحبك وما عادش تخزر لك، تولي خوها، تولي محليه خوها هي. اما اذا فما المال تولي زوج. لا والوقت المتخلق وكذا يحبوه لكنه ما ياخذوهوش. الحنين والمحلاش لا منه ياكل العصا. حبيبي انت حنينه تاكل العصا، انت شريرة شريرة شرير وناس تخزر لك الكل بزاغه. يا خويا محلاه يا خويا، اخويا خافوا منه يلزمنا. شو محلاه؟ يا وضع خايف يا ودي ما عندوش اللي بيه الفيد باش يحكي على الفقيرة. قول خنفوس فول بالله تقولش عليه خنفوس عدس. لو كان جاب المال تو يولي مايكل جاكسون. بالمال يولي جو باهي، يولي مزيان ويحبوه ويحبوه ويشنقشوا له ويجبدوا له فهمتي الدنيا ولا جو به بالمال، بالمال بالبيزوس كما قال فهمتي ال brésilien ليما الاكوادور، الاكوادور يولي عنده فهمتي الدنيا، عنده الدنيا تولي تكزيست يا خويا. ما عندكش الدنيا بيني وبينك يا ربي تقعد في الميرده والنفخة. وبربي السؤال اخر هو حديث يجيب الحديث. هاي نرجع لعقليه الاوروبيين، عندهم التفكير كيما impossible خويا، ما تفهمناش، كل واحد يمشي على روحه، في ta vie moi je vis ma vie. لهنا خويا لا وتتشرط عليك في العرس يا ودي impossible يا ودي، تاخذ اش ما جا فهمتي محلى فريقو، اش ما جا تلبس خاتم اش ما جا خويا و bisou من الشفه فهمتي ولا، فهمتي ولا في تضحك انت. هذه باش تقصها ولا مش عارف. لا. تمشي خويا تعمل bisou في l'église وتاخوها فهمتني والسلام عليكم وتعدي فهمتني خويا séjour معليش لا منك. يا ولدي بالك شي تحقرك كيما العربية. كيفاش؟ لا يا ولدي صلي على النبي، العربية تحب فهمتني. bon mais on s'exagère pas، نقولوا فهمتني صيغة فضة وصيغة بيضة. فما ناس زويره تحب تعرس، اما يا خويا راهو c'est trop، راهو والله العظيم c'est trop، لا صيغة فضة لا صيغة حمراء لا بيضة لا زرقاء، نحن ما خلطنا على شيء، نحبوا نهنيوا على رواحنا ونحبوا فهمتني كذا وهذا فهمتني سليتوا على النبي كحلو يا بابا. هيك تشوف خويا ايش نعملوا نحن هنا؟ نموتوا يا ودي، نصبروا، ما هو الصبر للفقراء. وخي صبرنا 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 صبر ايوب. دخلك انت عايش غادي شيء عارفين، ماني خايف عليك انت ونحس عليك انت. يا ودي انا باش ننقرض انا والسلاله. ما تنقرضش، لطف عليك، ماذا بيا تخوى لليتهم. يا ودي الله كريم، الله كريم، نعبو زينك، نعبو زينك ونموت عليك. تشكر يا عايش خويا كحل.